زي تقرأ سري ميديا يو زيناتات زي ساعت انه بفلما ارأس تزينا نبر بريزيدنت بيت مغري حفشا وقدات سلمنا ايتيوبيا تقدامي مفتي حاج عمر إدريس مويتم ابز قداي دمس اوي اماني اليمان زي قبرو تقبار بهير تنياتات تقارو اقوت علو كنقربو لكمينا منبر سلما أرثوذكس توحدو بيت كريستيان تقرأي عرقي صويعام تاريخاوي تسألي موناليزا تسريقا غتكون تغليا تواهيلوم نلومينا جومن كالوتن حزنا لنا نبزرزر زينا كنسقر صلاتنا أديرومي كور عم حامو بغيمي تدسيتومي قدم حجي مقالو خاتو خلو كلتشحن عصر سلستن كوم استرسوتي مثلا ذلو حتوختوخ ذلو شروق قد كنقرأكم يكل مقالة يا أخوة من تقرأيكو قاطر زي الدالو زي السراح زي تأرنب زي خم زي خون زي خم قن كم تدولكم مو سراويتنا حتى إذا حتى تنبر تقرأي كركوكم يبلا نبر بريزيدنت بيت مغري حفشا وقدات سلمنا ايتيوبيا تقدامي مفتي حجي عمر إدريس مويتم موت تقدامي مفتي حجي عمر إدريس أبوان كوينات تقراي أبقون مكلاكي سراويت كوينوم الدقاف زقورو مخانم زذكر كوينوم مماتم سعبو نبهر تنيا تقار زقطع تقبار دمس أوي أمان اليمان مزراربو خوين اللوم أمان اليمان حجي عمر إدريس نبس يمار RIP إلو ناتم فوتو تدقيمو أب فيسبوك قصو زتقع خوينم أب جنوسايد تقراي إيدلوهم زبهالو هايمانوت أبو كمزي مبالو أب عدي اللاتني زبل درفو عدلاتني حدقت زقانقوا قصبة ترسعنة قتاليا إلكا دريفكا ختبكع أب سنتتنا واناتو أسعي أصنتخا مريقهم زصددو حجي مويتو ملكا نفسي مار ممال محزنيو بغطتا يخون بتزاواري أب سنتا تقراي إيجنبورو القصب كموت انتلو إن حزن كهلي ولون كيرسع كيدقم زبل بتكبر كشرف الله كبلو تقاومهم أبال أمرار حاصراوي تقراي زخونا قبر زاركان قبر عديت نحوحات عدنيهم 5 عامات مريحو عويتو مسارتاوي لوط زمص أود بيو أوين سكفن كندقز عصلاي كتفك حزون كصنتك زبل صلاق امبيتكا لعلكورن حوحاتن يصلا ختبل شيميو بوليتيكا وأفعال لايكا بحيلة ونحن وصاب سلامون بزتر ميطن كفتح يقبايلا منبر سلام أرثوذكس توحدو بيت كريستيان تقراي اتا قدس بيت كريستيان نايكل تشنعسا شمونتنا متمرت عالم لغا منفساو قباي أنت تزازم تقمت تشعتل تشنعسا شمونتنا بزوصوتو مقلصي كم زبالتم حزبيا وشت عدن قربت هاجرن فقدو تبتنو أبي ماخلات معقوب بطميتن تسقمننا موتت عنا زي بلو بوليتيكا ونحن أي صبقون إلام ودبات بوليتيكا تقراي عدو قلوغم محمد كلهم سلازغونت نقولهم ونسلت تأكل كاب حيلاو نحن وصاي أفلا لايكم بسلامة ومنقدن بزتن بميتنا مريد عدهم كتودو طرح نصوع إلى قدس أرثوذكس توحدو بيت كريستيان تقراي سلمتي تقطاطيرهم وزلو حيلتات كاب ماخل هاجر سبهافتي صويعم ورق ناوصو كم زلو تفليطم ابا كابتات اديابون اسغدن بحفشاد ما سمين معرب بكيميكالات تحجزه حدغኛ عدنا ورقنا تخايده كبيد ناي مريتن بوزا هيوتن عنوت كم زغاطم زذكريوم يخون برنا سيبو غزام معدار تግራይ نتكبار ططو بيلوان تبقع بز تكبار طقمم زغودلم اكلات ناب حزب صلمت سغيرم ربحهم كقصلو ادنا ورقي كقصلو لعلن تحسن النبلو كم زركبو منጭታት ተحبيرم اب وردا صلمتي اب تግራይ زي حقاو ادنا ورق زكايدو زنبرون كالو دما كابديس አበባ ይሁን ካብካሎት ክልላት ኢትዮጵያ እና መጹ ወርቂ ምፍሐር ከም ዝጀመሩ ተፈሊጡም
አትሌት ሃፍታሙ አባዲ ተዓዊቱ ኣብ ዋና ከተማ ስሎቫንያ ዝኾነት ከተማ ኦምቱሞን ኣብ ዝተኻየደ ውድድር ጉያ ማራቶን ልጅ ቢልያን ዝተሳተፈት ትግራዋይ አትሌት ሃፍታሙ አባዲ ቀዳማይ በመውጻእ ተዓዊቱ ንሃገረ ጀርመን ወኪሉ ዝወዳደር ዘሎ ትግራዋይ አትሌት ሃፍታሙ ንመበለ 29 ግዜ ዝተኻየደ ማራቶን ልጅ ቢልያን ንኽዕወት 2 ሰዓትን 6 ደቂቃን 52 ሰከንድን ወሲድልዮም ኣብ ወርሒ ሚያዝያ ብዕድመ ዝነኣሰ ተዓዋቲ ማራቶን ቪየና ሲቲ ዝኾነ አትሌት ሃፍታሙ አባዲ ኣብዚ ናይ ለም ውድድር ንዝናሓንሖ ዝነበረ አትሌት ኣብ መወዳእታ ኪሎ ሜትር ሓዲጎ ብምኻድዩ ንዝዓወት ኣመዝጊቡ ዘሎ መንግስቲ ኢትዮጵያ ተኸረ ዘለኻ خيار تخكل يكون نهزو إثيوبيا سلام يمتن نهزو تجري سلام يمتن إذا نعم قام مسدي يبلي مسكالي عد خوين كبرت العلكام قد أمرين كحدات يباندان نزولوا نحن يخونا تجورة زي الخاص نخو من دخيل كا الحين باندان نسمعت إحنا نقرأ باندان نسمعت روحة حزوخان روحة هاجر كام يحلف كام هابي إثيوبيا أنا عيد فلتن شيء قوتني أخو كل نقر قصك خير أكيلا تبقى كن كنا يخون كل تدا وتقرأي أبيلو تقرأ إذا حوحت النحن شاطر نا يخونا إيه لك الغاني حنش شاطر يا بمن وتشيء عايز شيء نسو خالي قدامي متى زي قلنا تقنت زي قلنا بحال ما بوليتيكال ديكومنت عندي حق من قصي حق من قصي قيدي يكون حق من قصي قيدي قيدي وعبي أحمد لو نسمع حق من قصي دوب نحن هاجر بنا كاري وتادر أمتيخا ندحر عارفير كايو تحق من قصي استحاسي حق من قصي خبره يخيل أو كبيت مخري كفيدريشن كميليتري كاب أمباسات كمينيستري كاب كوميشنات كاب إيجنسات كاب زعمزعات توقف كتير تاهل كتوارركا إثيوبيا ويانا وركا لمنا أزرعني ننا إثيوبيا نتاجر زي نتاجر زي حجرسي جمجع أزرعني إذا جمجع إثيوبيا سي أنا زي نسلم من اللهم هنا تبي لين تقرأوا أي يزدكاني تقرأوا أي بحيلكم يمزخيون يلمكم ويبحيلين يمزخيون ويبغالسين يمزخيون بحيلي أتينا أون بحيلنا أتينا تمالن بر إثيوبيا تبحال هاجر بسرو عين فتان بسرو إثيوبيا تبحال تمالي 10 زيرو شو الشيء تمسرت إثيوبيا تبحال ينرسنو عب حوي عب إثيوبيا نوري عب ينوري أنا ونين وكن بحيلي عب بعده مجزأتنا زلنا أي لك له نتابع نتقل خمل سفكي روحنا تجري حزب تجري من جهة تيسد خلنا مدهين مالتي نايتهم روحة سواء نجرجن أنا أيجبن ንፖሊስታት ትራምፕ ዝቃወሙ ኣብ ኒውዮርክ ዋሽንግተን ዲሲ ቺካጎ ሚያሚን ሎስ አንጀለስ ዝርከቡ ዝተኻየደ ሰልፊ ጽዑጽዑ ከም ዝነበረ ተፈሊጦም እቲ ብቐዳም ዝጀመረ ኣብ ኒውዮርክ ኣብ ዝርከብ ታይምስ ስኩዌር ዝተኻየደ ሰልፊ ብኣሽሓት ዝቑጸሩ ሰባት ተሳቲፎም እዮም ኩናት ጣጣው ኣቢለ ናይ ሰላም ኖቤል ይግበአኒ እዩ ኣብ ዝብል ፕሬዝደንት ትራምፕ ዝተገበረ ሰልፊ ድማ ሚድያታት ዓለም እናተቐባበሎ ይርከባ ኣብ መወዳእታ ንስእሊ ሞናሊዛ ሓዊሱ ካልኦት ዓበይቲ ስእልታትን ቅርስታትን ዝሓዘ ፈረንሳዊ ቤተ መዘክር ሉቨር ተዓፅዩ ኣብ ማእኸላይ ፓሪስ ኣብ ዝርከብ ቤተ መዘክር ሉቨር ስርቂ ከም ዝተፈጸመ ሚኒስትሪ ባህሊ ፈረንሳይ ኣፍሊጡሎም እቲ ሚኒስትር ፖሊስ ነቲ ክስተት ይምርምሮ ከም ዘሎ ገሊጾም ሉቨር ሓደ ካብቶም ፍሉጣት ቤተ መዘክር ዓለም ኮይኑ ከም መንግስቲ ፈረንሳይ ዝቃወማ ሚድያታት ድማ ስእሊ ሞናሊዛ ተሰሪዓ ክትከውን ትኽእል እያ ክብላ ጸብጺበን ኣለዋ ንሎም ዝሓዝናዮም ዜናታት ነዞም ተኸታተልኩሞም ይመስሉ ነይሮም ሰላም ንህዝቢ ትግራይ ሰላም ንኹሉ ወዲ ሰብ